اختبار سريع لمشكلة ممكن تبقى عبيطة جدا بس تكلفك كتير، تخليك تلف حوالين نفسك. خدت بالك اول ما قفلنا البوابة العربية بطلت على طول، وفضل فيه كبس داخل في 10 ثواني اهو، انت حاسه بايدك، مش سهل انك ترفع ايدك تاني. طيب لو ده ما حصلش يبقى عندك تسريب هواء. خلينا نجرب تاني. اسمه موتير الاف اس اي، في هنا خرطوم هواء راكب في العمة، وده عادي انك تسمع صوته. ده ممكن تقفله عشان تعرف تجرب بعد كده. بص، سامع صوت جاي منه ازاي؟ بس لسه محافظة على الكبس. بنفس الطريقة تبتدي تدور على اي تسريب تاني، ما تقفل الصوت تبتدي تسمع لو في تسريب من حتة تانية. خلينا نعمل سيناريو ان في فعلا تسريب، نفتح غطا الزيت، خاصة لو العربية باردة هتلاقي العربية برجلت عشان سحبت من هنا هوا، وده اللي بيحصل ان عندك تسريب هوا، تغير مباين وتغير بوجيهات وتغير ترمبات، العربية مش مظبوطة، مبرجلة، السحب مش مظبوط. بص لما نقفل بقى البوابة بعد ما فتحنا الغطا وبقى فيه هوا داخل من بره البوابة، عايزك تبص معايا قد ايه وقت على ما العربية هتبطل. كل ده العربية شغالة على الهوا اللي سحباه من غطا الزيت. بص اول ما هتبطل هتلاقي كمان مفيش كبس خالص.